السلام عليكم. الحلقة اللي فاتت تكلمنا على انواع les appareils photo وكيفاش نختاروا الكاميرا اللي تناسب كل واحد فينا. هذه الحلقة غادي نهضروا شوية على العدسات والاهميه ديالها وكيفاش نختاروا اللي يناسبنا ما بين المئات اللي كاينين في السوق. الهدف ماشي هو نقول لك هاد l'objectif ولا هاد l'objectif، ولكن الهدف هو نوضح لك الانواع ديالها، comme ça انت تقدر تختار على حسب besoin ديالك وعلى حسب ال budget اللي عندك. كاين جوج ديال الاقسام في les objectifs، كاين les objectifs fixes وكاين les objectifs variables او لا les zooms. Les objectifs fixes ما فيهمش la bague ديال ال zoom، donc ما كايناش la possibilité كيفاش تزومي، وكيكون affiché فيهم رقم واحد. Les objectifs zoom مفهومين مسميتهم، يعني ممكن تزومي، وتيكون affiché فيهم جوج ديال الارقام، وكل صنف من الاصناف عنده ايجابيات وسلبيات ديالو، وهادشي غادي نشوفوه دابا. نبداو بالصنف الاول واللي هو les objectifs fixes. الايجابيات ديال هذا الصنف خفاف في الوزن ديالهم حيت الداخل ديالهم ناقص ميكانيزمات. L'avantage الثاني هو ان ال diaph كتوصل l'ouverture ديالو حتى 1 8 1 4 et 1 2، ça veut dire كيدخل بزاف ديال الضوء الكاميرا، وبالتالي كنحصلوا على image اكثر اضاءه، surtout الا تحطينا في شي situation ما عوالينش عليها، في شي intérieur ولا nuit وما عندناش assez de lumière. وفي الحقيقة هذا l'avantage يخليني انا شخصيا يكون معايا ديما l'objectif 50 كورقه رابحه نستعملها وقت ما وقفت عليها. وهذه نصيحتي لاي واحد سواء مبتدئ او محترف يكون عنده هذا l'objectif اللي rapport qualité prix جميل جدا. مثلا الا كنتي كتخدم بالكانون وال budget ديالك على قد الحال، فانا ننصحك تاخذ 51.8 اللي الثمن ديالو 1200 درهم تقريبا، او لا 51.4 واخا ال double ديالو في الثمن ولكن يستاهل. كاين عاوتاني 51.2 لكن هذا كيجيني باسل حيت غالي بزاف، فايت 8000 درهم. ما بين الايجابيات عاوتاني ديال les objectifs fixes هي ال piqué ديالهم افضل بكثير من ال piqué ديال les zooms. اما السلبية الوحيدة اللي عند les objectifs fixes هي bien sûr انك ما تقدرش تزومي، donc فين ما احتاجيتي شي valeur de plan خصك تقرب او تبعد، وهذا الشيء impossible في بعض الاحيان. او لا يكون عندك بزاف ديال العدسات ب des valeurs مختلفين، كمثلا يكون عندك 16 24 50 85 135 الى غير ذلك. ندوزو للصنف الثاني واللي هو les zooms. فاول avantage واهم avantage هو انه polyvalent، يعني ممكن تزومي بلا ما ديبلاسا وتاخذ la valeur de plan اللي بغيتي وانت في بلاصتك. السؤال اللي تقدر تسولني هو شنو هما هاد les focales اللي كاينين وشنو الفرق بيناتهم؟ واخا خليك معايا. غادي نبداو ب les objectifs اللي فيهم اقل من 28 ملم واللي كيتسموا les grands angles، يعني الزاوية اللي كتاخذ بها الصورة كبيرة بزاف، بحال 16 35 في الكانون او 14 24 في النيكون. تقدر تستعمل هذا النوع من les objectifs الا بغيتي تصور المناظر الطبيعية، او مثلا الا كنتي باغي تصور شي بناية كبيرة وما عندكش ال recul، يعني ما عندكش فين تزيد ترجع للور باش تاخذ هذه البناية كلها، فما عليك غير بهذا النوع هو يقضي لك الغرض. اما les objectifs اللي la valeur ديالهم كتكون ما بين 35 و 85 ملم فهما كيتسماو ب les objectifs standard، وهذا النوع تقدر تخدم به في les portraits، في ال culinaire، وفي الحقيقة كيتستعمل بزاف حيت هو اللي قريب من الزاوية اللي كتشوف بها العين البشرية، داكشي باش سموه standard. ونصح ليا الله باغي يشري يبدا بهذا النوع. فمثلا الا كانت عندك كانون فكاين 24 70 f 4 وكاين 24 70 f 2.8، الفرق هو جيب. ندوزو للنوع الثالث اللي هو les téléobjectifs اللي كتبدا la valeur ديالو من 100 ملم فما فوق. هذا النوع كيتستعمل في ال sport، في les scènes، واللي عنده مع الصور ديال العصافير والحيوانات en général، يعني لاي حاجة بعيدة وما يمكنلكش تقرب ليها. وفي بعض الاحيان كيتستعملوا حتى في les portraits، كاين 70 200 وكاين 70 300 وكاين 100 400، كاين بزاف. وهنا كل ما زدتي الفلوس كل ما خديتي الحاجة المزيانه، كتبقى ديما الميزانية ديالك هي اللي كتحكم. اما السلبيات فاول حاجة كيكونوا ثقال par rapport les objectifs fixes، حيت زايد فيهم كيف ما قلنا ال mécanisme ديال ال zoom. ثاني حاجة هو l'ouverture maximale diaph هي 4 و 2 8، et ماشي بحال les objectifs fixes اللي قلنا كتوصل l'ouverture ديالهم لحتى 1.2. للاشارة فقط، هذا الرقم كيكون مكتوب سوا في la bague ديال ال zoom سوا القدام سوا فيهم بجوج، وكيكون رقم واحد في les objectifs professionnels. اما les objectifs entrée de gamme فغالبا ما كيكون affiché فيهم جوج من هاد الارقام، ماشي رقم واحد. Par exemple l'objectif 18 55 في نيكون كيكون مكتوب 3 5 و 5 6. يعني l'ouverture maximale l'objectif هي 3.5 الا كنتي large و 5 6 الا زوميتي max. هادشي كيخلينا نفهمو بلي l'ouverture هنايا هي ouverture variable، واللي هي حاجة سلبيه. c'est pour ça كتلقى هاد النوع من les objectifs رخاص. وعلى بحال هاد الاختلافات باش كتلقى فرق كبير ما بين الاثمنه، ما بين les objectifs professionnels et les objectifs entrée de gamme. عرفنا دابا les objectifs fixes et les zooms، شنو هما الايجابيات والسلبيات ديالهم. هاد المعلومات كنظن انها كافياك باش تعرف اش تختار، لكن الا زدتي صبرتي معايا شوية غادي نزيد نعطيك des astuces باش تقدر تميز وما تصيدش فاش تبغي تاخذ objectif. وخليك معايا الصبر. كاينه واحد العلاقة ما بين ال capteur و l'objectif. فإلا كانت عندك appareil فيها capteur صغير ك APS-C او لا سوبر 35، فخاصك automatiquement تقلب على objectif petit format. كيفاش نعرف l'objectif grand format من l'objectif petit format؟ هذا هو السؤال اللي بغيتي تقول لي، ياك؟ واخا، الجواب هو كاين بزاف ديال الحوايج باش تقدر تعرف بيناتهم. واحد، les abréviations. جميع الشركات المصنعين كيديروا ارقام وحروف مختصرين في المنتوجات ديالهم، واللي مهم بزاف نعرفوا اش كيعنيو باش نوليو نميزو ونعرفوا الفرق غير بدوك الارقام. هاد les abréviations مختلفين وكثار وكيختلفوا من شركة لشركة اخرى. وفي هذه الحالة مثلا غادي نلقاو العدسات ديال شركة نيكون مكتوب فيهم DX، اللي كتعني que هاد النوع ديال العدسات هما عدسات petit format، وفي الكانون كنلقاوهم دايرين FX. اما les objectifs grand format فكنلقاوهم مثلا في الكانون كيعبروا عليها بواحد L، في السوني كنلقاو G، في les objectifs Sigma كنلقاو OS، الى غير ذلك. غادي نخلي لكم واحد طابلو اختاريت لكم فيه اهم les abréviations اللي دايرة شركة سيغما، سوني، كانون، نيكون وتامرون. تقدروا تستعنوا به لانه غادي يفيدكم مزيان. ثاني حاجه، تقدر تعرف l'objectif grand format petit format غير بالمقارنه. فكيف ما كتشاهدوا هاد الصوره، واحد كبر من الاخر. واحد السؤال غادي يقدر يطيح لك في بالك: اش غادي يطرى الا استعملت مثلا objectif petit format مع كاميرا عندها capteur كبير؟ واش ما غاديش تخدم؟ الجواب هو كالتالي: les caméras اللي فيها capteur صغير ك APS-C او لا سوبر 35، اللي درتي فيها objectif grand format فغادي تكروبا لك l'image، يعني غادي تولي الصورة بحالها زوميتي فيها شويه. مثلا الا درتي 16 ملم وبغيتي une valeur اللي تكون كبيرة بزاف، ما غاديش تعطيك 16 ملم، بل غادي تعطيك 24 ملم، وغادي تولي عندك valeur plus serrée. وهنا كاينه واحد المعادلة باش تعرف شحال بالضبط غادي تعطيك الا شي نهار طحتي في هذه الحاله. في شركة كانون كنضربوا la valeur اللي عندنا ديال l'objectif في 1.6 والنيكون في 1.5. مثلا الا كنا خدامين بكاميرا entrée de gamme فيها capteur صغير ك نيكون D3200 ودرنا فيها objectif 50 ملم grand format، فغادي نديرو 50 fois 1.5 كتعطينا 75، donc كنحصلوا على 75 ملم. لكن ردوا البال، العكس غير صحيح. الا خدمنا ب objectif petit format مع appareil grand format فغادي نحصلوا على ال noir في جناب. بالنسبة للعشاق ديال la macrophotographie، كاين بزاف ديال العدسات اللي خارجين خصيصا لهذا النوع من التصوير، واشهرهم 100 macro في الكانون و 85 في النيكون. بالنسبة للنيكون كيسميوه ميكرو، واللي كتعني la même chose، تكبير الحاجة على الحجم ديالها الطبيعي. هذا النوع من التصوير في الحقيقة ممتع، تقدروا تبحثوا عليه اكثر باش تعشقوه اكثر. نتمنى هذه الحلقة تكون نفعتك شوية ونتمنى ما نكونش ضيعت لك وقتك، وبالتشجيعات ديالكم غادي نقدروا نزيدوا نوجدوا حلقات اخرى ان شاء الله. اللي عنده شي سؤال او لا شي معلومة اخرى يقدر يفيدنا بها ما يبخلش علينا، وقبل ما يكتبها في commentaire يدير واحد j'aime ويدق الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. الى اللقاء.